الله تكونوا لاباس. اليوم غادي من سيدي قاسم نشارك معكم هذا المنظر الجميل. شوفوا الدنيا كي دايره، سبحان الله. الشتا يومين هي كاينه الشتا. شوفوا تبارك الله، شوفوا الجو كي داير. نتوما سيدي قاسم الشتاوات، لا منظر كي داير، سبحان الله. والشتاوات ما شاء الله. تبارك الله، الشتاوات ما شاء الله. شوفوا مدينة سيدي قاسم، شوفوا تبارك الله. واش بزاف كثير جمعوا مع الخوت والحباب، فقرات متنوعة وكاين حتى الضياف، وهادشي كله شفنا داير الفيلا تاع دخلت سيدي قاسم، ديال العشية. فيلات واعرين هذا. على إذاعتكم. شوف تبارك الله. ايوا بنت نكمل معكم هذا الفيديو. المهم اليوم تعرضنا عند واحد الناس نسابنا، جينا نتغداو عندهم. ايوا لا نشارك معكم كاع النهار ان شاء الله. حنايا وصلنا، حنا جينا عند الناس معدين عندهم اليوم الغدا. ايوا نشوف الا كانت الدنيا هانيه نشارك معاكم. ما بغاوش نوريكم ان شاء الله الماكلة اللي داروا لنا اليوم الغدا. غنتغداو عندهم، حنا داخلين. اهلا سي اسامة، لاباس سيدي؟ ها هي داروا لنا التريد، نتوما شفتوا بالدجاج البلدي، تبارك الله هادشي غزال. ها انتم رفيسه على حقها وطريقه وتمنيتها، سمعوا لي وداروها مساكن. هذه الحلبة درناها هنايا، وهنا درنا داروا الصوص بوحدها والعدس بوحدو، فهمتوا الحلبة. شي غزال تبارك الله. ايوا هاد ال dessert حطوا لنا ال dessert، كاينه واحد رفيسه غزاله وعجباتنا بزاف. دابا تبارك الله المغرب عامر بال fraise والليمون والتفاح، الخيرات تبارك الله كثيرة ما شاء الله على المغرب، كلشي فيه. المهم انا شاركت معكم هذا النهار، ان شاء الله تنكمل لكم الفيديو ان شاء الله. يلا نتشافوا ان شاء الله. تبارك الله la pâte رقيقه كتاكل على اللوز. كدايره والمذاق. فنه مقومه واعرة. فن كدايره غزاله غزاله، انا كنعرف دابا حق الغير يعني. تبارك الله هاد الدار اللي جينا ليها، شوف ما شاء الله. شوف هذا هما الناس اللي عرضوا علينا. حنايا خرجنا، دوزنا معاهم عشية زوينة، عندنا النساب ديالنا، حنا خارجين. المهم انا شاركت معكم هذا الفيديو غزال تبارك الله، واحد الفيديو درنا دوزنا نهار زوين الحمد لله. شو على منظر شحال زوين تبارك الله. شو على خطة المغرب، عرفتي واحد الهواء المغرب، واخا الشتا ريحة الجو زويون هنايا. المهم نشوفكم ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله. لازم في الحمام كل نهار محلول. وي مساك مع هاد البرد ديال مع البرد ديال الحمام. المنظر شحال غزال. داروه مع الوحدة والجوج I think. ان شاء الله. مزيان، بدلت الجو شوية يتبدل. صباح تتصور. في الزنقه. قلت لها صباح، قلت لها تصور، قلت لها راه صباح تتصور. تنصور شوية بأنه مدينة سيدي قاسم. مدينتي الحبيبة. مدينتي الحبيبة والعزيزة تتفكرنا في أيام زمان. بشرى مازال عافكة ياك؟ زيد اختي، زيد على الطيارة، زيد. البرد. ما تمل في لاش تعرفي. حيت البرد والشتا، الله ما حتى واحد ما خارج. تينقصوا من الضوء. تبارك الله، هاد الجريدة فيها النعناع ما شاء الله. شو الشيبة، الصلاة على النبي، شوف شوف تبارك الله، شوف شوف تبارك الله على الشيبة وعلى النعناع وعاد نايض ما شاء الله. شوف قدرة الله تبارك الله. وهذا القزبر، قزبر ومعدنوس، سبحان الله. شوف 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 تبارك الله تبارك الله. وهذه الزيتون، هذه شجرة الزيتون تبارك الله، هذه شجرة الزيتون تبارك الله. ها انتم شوف ما شاء الله ما شاء الله. شوف هذه تبارك ما شاء الله، شوف مزاح هذا تبارك الله. شوف شوف ما شاء الله. وهذه الشيبة، الصلاة على النبي، شوف ما شاء الله وهذيك الرحمن. راه خوخه هي تناكلو منها راه تبارك اليوم الله في ديك الصغيرة. ما شاء الله تبارك الله. شوف الصلاة على النبي ما شاء الله. شوف الخير تاع ربي سبحانك يا كريم. شوف شوف الشيبة تبارك الله، وغالية الشيبة راه غا عريش واحد 30 ريال. شوف ما شاء الله، شوف شوف تبارك الله، شوف شوف تبارك الله. هانتوما هي الشيبة أخرى هنايا ما شاء الله. شوف تبارك الله الزيتون تبارك الله والقزبر ما شاء الله. شو الله العظمة تاع الله سبحانه. شو النعناع تبارك الله عاد نايض تبارك الله. الله يجعل ربي ييسر الأمور.